مستوحى من تفكير الشيخ مفتي منك. إخوتي وأخواتي الكرام، من المهم جدا أن نفهم لماذا يسمى رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الخلق وأشرف أنبياء الله. إن الله سبحانه وتعالى يصلي على محمد صلى الله عليه وسلم، والملائكة أيضا يصلون عليه. ثم يقول الله لنا: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله، تخيلوا هذا الشرف العظيم. وقد وعدنا الله وعدا جميلا: من صلى على محمد صلى الله عليه وسلم مرة واحدة صلى الله عليه بها 10 مرات. صلاة واحدة منك 10 رحمات من الله. من المستفيد؟ أنت. من الرابح؟ أنت. من ينال السكينة والمغفرة والبركة؟ أنت. فلنجعل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عادة يومية، صباحا ومساء، ليس بألسنتنا فقط بل بأعمالنا أيضا، لأن محبة النبي صلى الله عليه وسلم تعني أن نحاول أن نعيش كما علمنا. إخوتي وأخواتي، لنتأمل في حياتنا. نخاف من أمراض لا نراها، نغير روتين حياتنا، نغير ملابسنا، نلتزم بقوانين صارمة. لماذا؟ لأننا خائفون. لكن الله يأمرنا بالستر، ويأمرنا بحسن الأخلاق، ويأمرنا بالتواضع. وعندما يتكلم الله نتردد، وعندما يتكلم مرض لا يرى نطيع فورا. سبحان الله. اسأل نفسك: إذا كنا نستطيع تغيير حياتنا لأمر مؤقت، فلماذا لا نغيرها من أجل الله؟ لماذا لا نحسن صلاتنا؟ لماذا لا نترك العادات السيئة؟ لماذا لا نسامح الآخرين؟ لماذا لا نصبح مسلمين أفضل؟ لماذا لا نستعد لليوم الذي سنقف فيه وحدنا أمام الله؟ إخوتي وأخواتي، أتحدى نفسي أولاً، ثم أتحداكم جميعاً. تحسنوا في كل الجوانب. أصلح علاقتك مع الله، أصلح أخلاقك، أصلح نيتك، لأننا يوم القيامة لا نريد أن نخجل من أعمالنا. فلنكن من الذين يفهمون، فلنكن من الذين يتغيرون، فلنكن من الذين يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم حقاً. اللهم ارزقنا النجاح، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اجعلنا من الذين يعون ويعملون. آمين.